السلام عليكم، مرحبا بكم. في الحصة نتاع اليوم باش نعملوا ريزوليسيون دو اون ايكواسيون دو زيكزامبل. باش نعملوا الريزوليسيون نتاعها. واضح المرة اللي فاتت عملنا الريزوليسيون تاع ليكواسيون، تو باش نعملوا نتاع لينيكواسيون. واضح ديما في لينيكواسيون تلقاه يا سوبيريور يا انفيريور او ايغال يا سوبيريور او ايغال اكسيتيرا. واضح. باهي عندنا لينيكواسيون سويفون اف دي اكس ايغال موان 3 اكس كاري بلس 5 اكس موان 2 انفيريور ايغال 0. باش نشوفوا وقتاش اف دي اكس هذه تبدا انفيريور لزيرو. واضح. باش نشرشوا معناتها الدومين وين تكون فيه الاكس معناتها ابارتيان ليه باش الاف دي اكس كنعوضوا الاكس في الاف دي اكس تعطينا اف دي اكس انفيريور او ايغال ا زيرو. باهي تو دابور اون شيرش لي سيني دي اف. باهي قبل ما نشرشوا السيني دي اف باش نشرشوا على دلتا. باهي دلتا combien égale b au carré moins 4 a fois c اللي هي 5 exposant 2 moins 4 fois moins 3 fois moins 2 est égal 25 moins 24 est égal à 1. Donc delta est égal à 1 supérieur à 0. باهي اللي ما شافش الحصة تاع المرة اللي فاتت يمشي يشوفها. واضح باش يفهم شنو قاعدين نخدمو في الحصة تاع اليوم. دونك اف دي اكس ديما تخدم هاك اف دي اكس est égal à 0 admet deux racines ou les deux solutions. واضح. باهي توا نحنا باش نخدمو هاكا x1 و x2 est égal مثلا هاك x1 قلنا المرة اللي فاتت est égal à moins b moins racine de delta sur 2a et x2 est égal moins b moins racine de delta plus هذه sur 2a. باهي قلنا رومارك قلنا إذا كان تبدأ الفونكسيون تاعنا دو لا فورم a plus b plus c est égal à 0 راه x عندها سوليسيون x ولا x1 ولا x prime est égal à 1 et l'autre c sur a. واضح هنا نشوف اللي a plus b plus c est égal à 0 moins 3 plus 5 moins 2 est égal à 0. Donc par exemple x1 est égal c sur a ولا 1 كيف كيف et x2 est égal c sur a اللي هي c هي moins 2 sur moins 3 est égal 2 tiers. باهي donc f de x est égal à 0 admet deux solutions. باهي توا باش نخدمو الطابلو دي سيني. باهي الطابلو دي سيني اش عندنا؟ عندنا هنا x وهنا f دي x. هنا موال لانفيني ديما نخدمو في r بليس لانفيني. قلنا عندنا دو سوليسيون. السوليسيون الأولى هي 2 سير 3 ديما نحنا من الصغير ونكتبو طالعين حتى الكبير خاطر نحنا من الموال لانفيني ماشي للانفيني. وهنا دونك هنا الاف تصني لي لهنا وتصني لي لهنا. اش قلنا نحنا المرة اللي فاتت؟ قلنا هذه راهي سيني دو موان زا وهذه سيني دو ا على الجناب في الوسط سيني دو موان زا تحفظوها. عندنا ا ايتيغال موان 3 دونك ا اي نيجاتيف وعندها سيني موان. هذه السيني دو ا سيني دو ا وهنا السيني دو موان زا هي السيني دو ا نيجاتيف ونزيدوها موان تولي بوزيتيف. واضح. باهي تو الخدمة نتاعنا مازالت مفتش. تو باش نكتبو اس دو ار الحلول في ار ايتيغال شنو؟ نحنا باش نلوجو وقتاش تبعو بكدا اف دي اكس انفيريور او ايغال. ردو بالك راهو فرق بين انفيريور ولا انفيريور و ايغال. فهمتوا؟ اذا كان انفيريور و ايغال راهو ديما الانترفال نتاعنا راهو فيرمي. وردوا بالك ثم مرة أخرى ديما راهو الانترفال في الانفيني ديما اوفير سوا بليس لانفيني ولا موان لانفيني توجور اوفير. واضح؟ نحنا نحكو على الفيرمي كان في الأعداد معناتها أخطر لانفيني لزوز بليس لانفيني موان لانفيني. باهي باش نشوفو وقتاش اف دي اكس
inférieur ou égal à 0. يعني وقت تشوفوا f دي x est négatif. باهي وقتاش f دي x نيجاتيف؟ f دي x نيجاتيف في الزون هذي. يعني من الواحد وانت ماشي حتى بليس لانفيني، من موان لانفيني وانت ماشي حتى دو سو 3. في الزون هذيا راهي f دي x supérieur ou égal à 0. دونك ما ناخذهاش. باهي s دو r égal est égal نبدا من موان لانفيني هذي، موان لانفيني حتى لو 2 سير 3. قلنا راه باش ناخذو الانترفال فيرمي خاطر هي inférieur ou égal union معناتها union 1 الان باش ناخذوه حتى بليس لانفيني. هذه هي السوليسيون تاع ليكواسيون الاولى. واضح؟ نتعدو لينيكواسيون الثانيه. باهي لينيكواسيون الثانيه هي جي دي اكس est égal x carré plus 4x moins 5. باهي عندنا الA هي 1 والB هي 4 والC هي moins 5. واضح؟ هذه اللي دو لا فورم A plus B plus C. عندك 1 مع 4 5 إلا 5 يساوي 6. واضح؟ باهي نشوفو كيما قلنا الدلتا. أول حاجة الدلتا تساوي B au carré moins 4 A fois C est égal B au carré هي 16 إلا 4 في 1 في ناقص 5. باش تعطيك هذه؟ تعطيك 16 plus 20 تعطيك 36. Donc delta supérieur à 0 et g de x est égal à 0. Admet deux solutions. شنو les deux solutions؟ خاطر عندنا a plus b plus c est égal à 0. Les deux solutions عندك x prime est égal à 1 et x seconde est égal c sur a est égal à moins 5 sur 1 اللي هي moins 5. واضح؟ تو باش نشوفو وقتاش هي جي دي اكس هذي supérieur strict ماهيش supérieur égal supérieur strict. واضح؟ يعني لي زانترفال باش نلقاوهم كلهم اوفير. ديما تعدل التابلو دي سيني. باهي في التابلو دي سيني اش عندنا؟ كالعادة نفس الغناية ديما تتعاود. عندنا هنا اكس هنا جي دي اكس هنا موال لانفيني هنا بليس لانفيني. قداش عندنا من سوليسيون نحنا لورسك جي دي اكس إيكال 0؟ عندنا دو سوليسيون. باهي نحطو هنا هاكا هنا هاكا. باهي السوليسيون الأولى هي موان 5 ديما قلنا من الصغير للكبير وهنا 1. يعني جي دي اكس تصني لي لهنا تصني لي لهنا. يعني كي نعوضو جي دي اكس بالان والموان 5 بالان يلقوه صفر وكي نعوضوها بالموان 5 يلقوه صفر. باهي هنا سيني دو موان زا في الزون هادي سيني دو ا في الزون هادي. الأ شنو هي؟ الأ هي 1 بوزيتيف وهنا السين دو أ بوزيتيف والسين دو موان زا هي تولي نيجاتيف خاطر السين دو أ بوزيتيف. باهي دونك نحنا باش نشوفو وقتاش جي دي إكس أكبر من الصفر. دونك إس دون إر إيت إيكال جي دي إكس أكبر من الصفر. يعني وقتاش جي دي إكس بوزيتيف لهنا ولهنا. دونك من الموان لانفيني حتى للموان 5 هنا اوفير. علاش اوفير؟ خاطر سوبيريور ستريكت وهنا زاد اوفير خاطر سوبيريور ستريكت. واضح؟ انا عملت في دوز اكزامبل ماهمش كيف باش تفهم واش معناها فيرمي اي اوفير. سكلير؟ باهي نحبو نفيريفيو الخدمة نتاعنا صحيحة ولا. باهي شفت لهنا باش ناخذ اي عدد في الزون هذه. ناخذ عدد مثلا اقل من 5 من ناقص 5 هي مثلا ناقص 6. جي دي إكس تساوي ناقص 6. باش نعوض إكس بناقص 6 بناقص 6 هاي تساوي ناقص 6 أو كاري بليس 4 فوا موان 6 موان 5. شوفوها ألا نديرها بوزيتيف ولا. كان مطلعتش بوزيتيف رانا غالطين. هنا 36 موان عندك 4 فوا هذي فوا موان 6 هي موان 24 موان 5 اش تعطيك هذه 36 moins 29. واضح؟ هذه باش نلقوها أكبر من الصفر. دونك الخدمة نتاعنا صح. زيد ناخذو فالور هنا عدد هنا
من الآن ناخذ مثلا دو أكبر من الآن، جي دو إكس إيكال، هذه تخدمها في البريون واضح، باش تثبت الخدمة نتاعك 9 ولا 2 قوة 2 بليس 4 فوا 2 موان 5 تعطيك 4 بليس 8 موان 5 باش تعطيك هذه 8 12 إلا 5. 12 إلا 5 هو عدد معناتها أكبر من صفر خاطر يساوي 7 أكبر من صفر، دونك هنا بوزيتيف. باهي ناخذ عدد مثلا هنا صفر أقل من واحد، جي دي زيرو تساوي زيرو بليس 4 فوا زيرو موان 5 تعطيك موان 5. موان 5 أقل من صفر، دونك جي انفيريور أ زيرو، دونك جي السينيو نتاعها نيجاتيف. هاي معناتها خدمتنا صحيح. دونك هاكا نكمل الفيديو نتاع اليوم، نستناو الفيديو الجاي في الباريسونت. والسلام.